شيب منين هذا؟ الشيب من ضيم الدنيا. الدنيا؟ ايش سوت لك الدنيا؟ الدنيا هواية لعبت فيها طوبة. ايش قلت على الدنيا؟ انا قبل القصة يعني انا لاحظت قريبك روحك طيبة، الله يحفظك. بحلق رحل وقت حطن ولهوه. ولهوه. بحلق رحل وقت حطن ولهوه، لا هي رحمت بي ولا هو. راك شوف ورقت حيلي والهوى غدا كل ثانية ينقطع بي. الله ولا حد، الله الله الله. سوالفك مالحة وسوالفك حلوة ابو السلام. وانا حقيقة طمعان، يعني حقيقة اليوم حتى ما خليت اعداد واسئلة كثيرة وهاي التفاصيل تعرفها بالبرامج، فاريد انه اسمع اكثر ونرسل الى الجمهور اكثر جمال. اسمع منك سالفة. هنا يا من تسائلني وانا اسلاك. لا اريد سالفة، سالفتهن اكو سوالف تضمهن، بس احنا خلينا نتفق امام الجمهور. سالفة على اليمن مثلا. على الشيب انا ما ادري. اكو قصة ابو ذيه، اريد قصة ابو ذيه. والله ان كل واحد مكتوب على قصة. انا كل كتاب اقرب وحده الك. اقرب وحده الك. هنا يا من تسائلني وانا اسلاك، اشحده وتقول ما نرحم. انا اسلاك. تخني الوحشة ايامك ونسألك، اللي يضيجن خاطرك ذبهن عليه. الله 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 الله. فراقك لعد دلالي ولك صاب، وعليك الدمع ظل يذرف. ولك صاب. اللي صوب بضلوعي. ولك صوب. ولك صوب، المصيبة الحدر صوبك خان بي. الله اكبر، الله الله الله. عيد هذا البيت ابو السلام. فراقك لعد دلالي ولك صاب، وعليك الدمع ظل يذرف. ولك صب. اللي صوب بضلوعي ولك صوب، المصيبة الحدر صوبك خان بي. أحا. بخيل اللي عليك الدمع مهلا، يا ابو لسان اللي يريح الضيف. مهلا. بالمنازع واحسك ردت مهله، قلت خطار واجب بالثنين. الله الله الله. تعالوا شوف قلبي ايش كثر بيهام، على الجد مع مسعى الخير. بيهام. فقدت اثنين، بس اثنين بيهم مكسر للمتيه ضخن في. الله اكبر. الله عليك سيدي. فقدت اثنين بس اثنين بيهم مكسر للمتيه ضخن في. الله ولا احد. الله. اول جرح تسمعني مناحة اصيحا واقلب الدنيا. مناحة. اعرضت واليوم اصير الا منيحة، فدا اسماعيل لابراهيم بي. الله الله.